كثرت الحكايات حول هذا الموضوع، حول تاريخه، حول أصله. بئر حرم الرامي، ما هي الحقيقة التاريخية لهذا الموقع؟ هل له علاقة بسيدنا إبراهيم عليه السلام؟ هل بناه الجن؟ خليكم معنا لنهاية الحلقة حتى نتعرف على هاي المعلومات وأكثر. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي قناة يلا معانا على فلسطين أينما تواجدتم. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقاتنا من داخل فلسطين العربية الإسلامية. أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح ناخذكم في زيارة لأحد أهم الأماكن التاريخية في مدينة خليل الرحمن جنوب فلسطين. رح ناخذكم معنا في جولة إلى بئر حرم الرامي، رح نسرد لكم القصة الحقيقية لهذا الموقع. خليكم معنا لحتى تتعرفوا على المعلومات الخاصة بهذا المكان، ويلا معنا على فلسطين. يلا امشوا معانا عفلسطين عفلسطين، وضرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب. متابعينا الكرام في قناة يلا معنا فلسطين، زي ما عودناكم دائما لحتى نثريكم بالمعلومات القيمة، استضفنا اليوم معنا الدكتور يوسف أبو ميزر، وهو باحث في تاريخ مدينة الخليل. دكتور يوسف مرحبا بك. أهلا وسهلا إليك ولجميع المشاهدين، تحية صباحية خليلية إن شاء الله. إن شاء الله. دكتور، إحنا الآن موجودين في مكان اسمه بئر حرم الرامي. هذا المكان كثير إحنا سمعنا قصص عنه، ولكن إحنا حابين اليوم نوثق المعلومات الصحيحة لمشاهدينا. أول سؤال، إيش هو بئر حرم الرامي؟ إيش هذا المكان؟ بداية بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. إحنا اليوم موجودين في منطقة تسمى عند العامة في الخليل بئر حرم الرامي. طبعا هذه المنطقة تبعد عن مسجد إبراهيم الخليل إلى الشمال حوالي 3 كيلومتر إلى 4 كيلومتر. سميت الرامي لأنها طبعا تقع على تلة، ويوجد مناطق عديدة في فلسطين تسمى باسم الرامي، ولكن تمييزها عن باقي المناطق سميت برامة الخليل لتمييزها عن باقي المناطق الأخرى مثل رامة القدس ورامة رام الله وإلى آخره. الآن بدايات المنطقة هاي تعود إلى جذورها إلى العصور السحيقة. طبعا لا يمكن تحديد التاريخ بدقة، لكن تعود إلى ما قبل الميلاد ب500 إلى 700 عام. إيش معنى كلمة رامي؟ يعني رامة الخليل أو بئر حرم الرامي، إيش المعنى الاسم الرامي؟ الآن الرامي هي كل مكان مرتفع يقرب من التل، يعني أعلى من السهل وأقل من الهضبة. نعم. فهذه المنطقة الجغرافية تسمى عنا رامي، هي المنطقة القليلة الارتفاع. تمام تمام. وبئر حرم الرامي الآن سبب تسميتها بهذا الاسم أطلقوا الناس في فترات متأخرة وقريبة جدا بالنسبة لعصرنا، نتيجة لوجود قصة ورواية تاريخية تقول بأنه سيدنا إبراهيم الخليل بنى مسجد في هذا المكان. طبعا هذه القصة عارية عن الصحة. نعم. كما هو معروف لدينا بأن المساجد هي بدايات إسلامية، فلم يكن موجود بيوت للتعبد بهذه التسمية منذ القدم. نعم. وأطلق السكان هذا الاسم. وقصة أخرى وردت في بعض الكتب والمصادر التاريخية تقول بأن سيدنا إبراهيم الخليل عاش في هذه المنطقة وبنى فيها مسجد أو مكان للعبادة. هذه القصص ليست صحيحة وليست أكيدة، لا يوجد ما يثبتها حتى الآن.
هذا المكان امتى تأسس؟ يعني أول حجر انبنى فيه، الفترة التقريبية اللي وجد فيها هذا المكان. طبعا كما تشاهدون خلال الصور المكان هو مستطيل الشكل. نعم. ضلعه الجنوبي طبعا أطول من ضلعه الشرقي والغربي. الحجارة ضخمة جدا. هذا البناء يعود إلى تقريبا 500 إلى 600 عام قبل الميلاد، وأرجح في رأيي بأن هذا البناء هو فارسي الأصل. طبعا البناء الروماني لمن عندهم خبرة بالبناء الروماني والطراز المعماري الروماني، الحجارة تختلف كثيرا، حجمها أصغر من ذلك بكثير، فأرجح تقريبا بأن هذا البناء هو من الفترة الفارسية عند دخول الفارسيين واحتلالهم إلى بلادنا فلسطين، وكان ذلك في القرن تقريبا خلينا نقول الرابع قبل الميلاد. تمام دكتور، يعني احنا هذه رواية انت بناء على دراستك لتاريخ الخليل استنتجت هاي المعلومة او وجدتها. هلا احنا بدنا نضيف كمان رواية اذا تسمح لنا دكتور. احنا قرأنا كمان معلومة من كتاب تاريخ الخليل او تاريخ خليل الرحمن عبر العصور الدكتور جواد بحر. الآن في ذكر بهذا الكتاب انه هذا المكان يتأسس بالفترة الرومانية تقريبا سنة 325 ل 336 للميلاد، وكان يعني بناؤه تحت إشراف الإمبراطورية الرومانية. هل ممكن إنه يكون يعني بتحكي أنت عن 800 سنة فرق ما بين قبل الميلاد 400 و400 بعد الميلاد، هل يعني هاي السنوات ممكن أنها تكون بالفعل روماني أو فارسي يعني، أو هل في شيء يدل إنه يقطع يعني الشك باليقين فارسي أو روماني؟ أرجح أنا وأعتقد جازما بأن هذا البناء المستطيل الشكل بالحجارة الضخمة هو بناء فارسي. الآن أعقبه قبل الميلاد بقليل خلال الفترة اليونانية أثناء احتلالها إلى فلسطين تم إضافة أبنية على هذا المكان، وأطلق على المنطقة اسم ثيربنتوس وتعني البطم، وسميت خربة البطم فيما بعد حتى تقريبا القرن الرابع الميلادي، وفي العهد الروماني تحديدا وفي زمن الإمبراطور جوستنيان الذي كان يطلق عليه أبا الكنائس، تم بناء كنيسة في هذا المكان وتقع قرب الجدار الغربي للساحة المتواجدين فيها الآن، ولا تزال آثارها باقية حتى اليوم. يقال طبعا عبر الزمن بأن الإمبراطور قسطنطين في حدود 330-335 ميلادي قد بنى هنا كنيسة في هذا الموقع، وهدمت الكنيسة إلى أن أعاد بنائها الإمبراطور جوستنيان. قال إنه الإمبراطورة هيلانا والدة الإمبراطور الروماني قسطنطين أمرت ببناء كنيسة في هذا الموقع. الآن سؤالنا، هل هذه الكنيسة هي كانت بداية بئر حرم الرامي أو حرم الرامي هون، أم إنها إجت على مكان موجود من قبل وتم بنائها؟ المسيحية دخلت بلادنا منذ قدوم السيد المسيح، لكن الدعوة إلى المسيحية وانتشارها كانت سرية، لأن فلسطين كانت واقعة تحت حكم الرومان وهم وثنيين. وعندما أعلن الإمبراطور قسطنطين تنصره، طبعا اختلفت كل المجريات التاريخية والدينية لأرض فلسطين، فما ورد في بعض المصادر بأن الإمبراطور قسطنطين قد بنى كنيسة بشكل بازيليك، وهو أحد أنظمة أو البناء في الفترة الرومانية. لا أرجح هذا القول، لأنه لم يكن هناك تصور لشكل أو هيئة البناء ككنيسة في تلك الفترة. طبعا النظام البازيليكي أو الطراز البازيليكي انتشر تقريبا مع بدايات القرن الرابع الميلادي. نعم. حتى وقتنا الحاضر طبعا. نعم.
لكني لا أرجح فكرة أن قسطنطين بنى في هذا المكان كنيسة. الكنيسة بنيت زمن الإمبراطور جوستنيان. عودة إلى التاريخ إلى الوراء تقريبا قبل الميلاد بحوالي 4 سنوات إلى 10 سنوات قام حاكم المنطقة المدعو هيرودوس بنقل الحجارة الكبيرة الموجودة في هذه المنطقة، وتم بناء الحير أو السور الذي يحيط بالمغارتين الواقعتين تحت المسجد الإبراهيمي. يعني حجارة المسجد الإبراهيمي الضخمة التي نراها اليوم هي من هذه المنطقة، نقلت طبعا بواسطة عربات نقل تجرها الخيول في تلك الفترة، وبقيت بعد هذه العملية المنطقة خالية من أي بناء إلى أن حضر الإمبراطور قسطنطين وأنشأ وبنى فيها كنيسة تقع كما أسلفت في الجدار الغربي، ملاصقة للجدار الغربي إلى المستطيل الذي نتواجد فيه الآن. الآن بعد بناء لهذه الكنيسة تم غزو البلاد من قبل الفرس سنة 610 ميلادي. الفرس طبعا أول شيء قاموا فيه بتدمير أسقف الكنائس الكبيرة، منها كنيسة القيامة وكنيسة المهد والمسجد الإبراهيمي، بالإضافة إلى الكنيسة التي بناها جوستنيان في هذا الموقع. وبقيت خرابة إلى الفترة الصليبية عندما تم احتلال فلسطين من قبل الصليبيين. أعاد الصليبيون بناء بعض الأجزاء من المنطقة اللي متواجدين فيها إحنا الآن، ومن ضمنها كنيسة صغيرة. الكنيسة الصغيرة اللي هي متواجدة في المكان بداية السور هون، مظبوط؟ نعم. الآن بنروح على نفس الموقع، بقايا الكنيسة تظهر نعم بجلاء ووضوح في نفس الموقع اللي إحنا متواجدين فيه. رأيي الشخصي ومن خلال متابعاتي وأبحاثي التاريخية، نعم، لم يرد قصة وجود سيدنا إبراهيم في هذه المنطقة وسكناه إلا في كتاب التوراة، ولم يوجد ما يثبت أثريا حتى الآن هذه الرواية، وأنا لست مع هذه الرواية، رغم أنه البلد سميت باسم سيدنا إبراهيم الخليل، لكن لا أرجح بأن سيدنا إبراهيم قد عاش في هذه المنطقة. ربما وشيء طبيعي أن يكون قد انتقل من المنطقة التي كان يسكنها، نعم، وهي أرجحها مملكة كانت تسمى مملكة جرار، تقع بين بئر السبع وغزة، نعم، وتقع شمال غرب الخليل. طيب يعني طبعا الاكتشافات الأثرية قبل سنوات اكتشفت تلك المملكة وتاريخها حافل جدا، يمكن لأي مهتم أن يراجع عبر وسائل التواصل أو عبر الجوجل أو النت عن هذه المملكة التي تسمى جرار. تمام. طبيعي أن يكون سيدنا إبراهيم الخليل أن يتنقل بين المدن دكتور الفلسطينية ومن ضمنها مدينة الخليل. ما يشاع أو ما يقال أو ما كتب عبر المصادر التاريخية بأن سيدنا إبراهيم قدم إلى هذا المكان وبدأ ببناء مكان للعبادة، ثم انتقل إلى منطقة المسجد الإبراهيمي اليوم وبنى هناك مكان للعبادة. هذه القصة لها رواية أخرى في كتاب الأنس الجليل، نعم، للقاضي مجير الدين الحنبلي المتوفى سنة 927 هجري. الرواية جاءت كالشكل التالي: بأن الله أوحى إلى سيدنا سليمان أن ابني بيتا فوق قبر أبيك إبراهيم. وعندما بدأ سيدنا سليمان بالبناء أوحى له الله بأن المكان ليس هو المطلوب، وإنما سأنزل نورا من السماء يضيء المنطقة التي فيها قبر إبراهيم. فانتقل من منطقة الرامة المتواجدين فيها الآن إلى منطقة المسجد الإبراهيمي وبنى الحير أو السور الذي يقع تحت المسجد الإبراهيمي الآن. طبعا هذه القصص والروايات لا أساس لها من الصحة، الحديث مدسوس. أرجو أن لا يتداول نهائيا هذا الكلام، لا يدخل عقل. الفرق في السنوات شاسع وكبير ما بين سيدنا إبراهيم الخليل وبين سيدنا النبي سليمان عليه السلام.
الفرس 500 قبل الميلاد. طبعا لم يكن المكان مهجورا، بل كان في أماكن سكنية، كانت المنطقة مسكونة ومأهولة بالسكان نعم. من قبل سكان فلسطين الأصليين القدماء وهم الآراميون. الآراميون اللي هم العرب طبعا. نعم، والآراميون هم من العراق، وطبعا تعود بأصول عربية. الآن نحن أمام الكنيسة التي بناها الإمبراطور جوستنيان. تقريبا أي سنة للميلاد؟ تقريبا في حدود سنة 560 إلى 570 ميلادي. نعم. والتي تم هدمها عام 610 ميلادي عندما احتل الفرس بلادنا فلسطين، وبقيت خرابا كما أسلفت حتى زمن الصليبيين الذين أعادوا بناء بعض أجزاء هذه المنطقة ومنها كنيسة صغيرة، إذ لم يعاد بنائها على الطراز الجوستنياني. نعم. بحجمها الكبير. نعم. طيب الآن إحنا لو جينا نحكي عن بئر حرم الرامي أو حرم الرامي في الخليل، طبعا هذا المكان يا متابعينا الكرام هو في المدخل الشمالي الشرقي للمدينة بالقرب من رأس الجورة، بداية مدينة الخليل يعني. الآن إحنا بدنا نقسم يا دكتور هذا المكان، تحكي لنا إيش فيه بالضبط. يعني إحنا هي واضح المكان هو عبارة عن مستطيل زي ما أسلفت، بدنا إحنا أجزاء الرئيسية الآن تحكي لنا إياها، وتحكي لنا أيضا الحجارة هاي الكبيرة كيف انصنعت بذاك الزمان يعني. طبعا محل ما احنا متواجدين الان نعم. توجد الكنيسه التي انشاها الامبراطور جوستنيان، وهي تقع ملاصقه للجدار الغربي للمستطيل البنائي الشكل كما تشاهدونه الان. نعم. ننتقل الان الى الجهه الشماليه من المنطقه. طبعا يوجد عندنا غرف كانت تابعه للرهبان الذين كانوا في الكنيسة. نعم. وبالقرب منها يوجد جرن أو مدعس لنقل. نعم. ومكان تخزين للخمور في تلك الفترة. طبعا يعني الآن هذا احنا المكان فيه موجودين، هاي الغرفة ايش هاي؟ هذا المربع. غرف كانت لسكن الرهبان. نعم. وللضيوف من خارج طيب الخليل. تمام. والجرم اللي حكينا عنه نحن الآن بالقرب من الجرن أو مدعس الخمرة اللي هو هذا والمخزن. نعم. هذا الجرم اللي هو مدعس. نعم. اللي بتصنع فيه كانت الخمور. نعم. نعم. الآن في الجهة كما قلت الشمالية وخارج السور كان يوجد غرفة للتعميد، وكانت أرضيتها من الفسيفساء الأبيض وليس الملون. الآن كما تشاهدون وضعها مزري جدا بسبب الإهمال من قبل المواطنين، وكانت هذه الغرفة تقع بالقرب من المدخل الشمالي للمنطقة. طبعا المنطقة التي نحن بصدد الحديث عنها لها بابان، باب يقع في الحائط أو في السور الشمالي تقريبا في المنتصف، والباب الآخر وهو باب مزدوج يقع في منتصف الحائط الغربي، وهو الباب الرئيس للدخول اللي هو يا دكتور هناك عبر الساحة. نعم. نعم. وين اليافطة اللي موجودة؟ نعم. قريب منها كان هناك باب مزدوج. نعم. هو المدخل الرئيسي لهذه المنطقة.
نعم. ومن الباب حتى الوصول إلى الأبنية اللي موجودة في الساحة تقريبا كان هناك أعمدة على الجانبين، على اليمين وعلى اليسار. طبعا الأعمدة بقاياها موجودة إلى الآن، وكل عمود طبعا يعلوه تاج مزخرف نتيجة للدمار اللي حصل من زلازل من حروب. ما تزال موجودة بعض التيجان على الأرض ملقاة، وبعض بقايا الأعمدة ملقاة كما تشاهدون. نتحدث عن البئر الذي سميت المنطقة باسمه، ويقع في المنطقة أو في الزاوية الجنوبية الغربية اللي هو هناك، وهو بئر تقريبا قطره 5 أمتار، عمقه تقريبا نفس الشيء. وقد تم في العصر الروماني تغطية جدران البئر من الداخل بالحجارة المسمسمة، وهذا طبعا كان للتزود بالماء. وكان يوجد قناة تمتد من المنطقة الشمالية باتجاه هذا البئر مرورا عبر السور الغربي، وكانت القناة محفورة في الحجارة، كانت توصل المياه إلى هذا البئر. بالإضافة طبعا إلى بئر موجود في الزاوية الجنوبية الشرقية وهو بئر داخلي. إذن عندنا بئرين داخليات لخدمة السكان نعم، والمنطقة هنا. يعني هذا بير واحد. نعم، هذا في الزاوية. والبير الثاني وين؟ البئر الثاني في الزاوية المقابلة له، نعم، الجنوبية الغربية. نعم. طبعا يوجد بئر آخر خارج السور من الزاوية الجنوبية الشرقية. هذه البئر كانت تزود منطقة الحمامات بالمياه. هذه القناة التي تحدثت عنها نعم، طبعا كما تشاهدون تمر من خلال الأبنية المتواجدة في الساحة، وتخرج عبر فتحة تؤدي إلى منطقة الحمامات العامة التي كانت مبنية خارج السور الجنوبي للمنطقة المتواجدين فيها الآن. طبعا المياه كانت تسحب عبر قناة من الناحية الشمالية لتواجد بعض الآبار النزازة للمياه والعيون، فكانت يتم تجميعها عبر قناة واحدة. نعم. حتى تصل إلى منطقة الحمامات. نظام البناء طبعا في السابق في العهود الغابرة كل عصر وإله طراز معين في الأبنية من ناحية شكل البناء أو حجم الحجارة أو عرضها أو نوع الحجارة حتى. نعم. طبعا الحجارة كانوا العمال في ذلك الوقت من العمال المهرة كانوا يقتطعوا من الجبال الصخور، وكما تشاهدون طبعا بالأدوات الحديدية البسيطة كان يتم نقش هذه الحجارة بالشكل المطلوب والحجم المطلوب، طبعا بناء على رأي المهندسين في تلك الفترة. الآن هذه الحجارة طبعا في ناحية السور الشمالي حتى منطقة بيت عينون تشتهر المنطقة الصخرية بهذه النوعية من الحجارة. الحجارة لم يؤتى بها من مكان بعيد. بيت عينون طبعا قريبة علينا هون، ممكن نعم، بإيدها فقط 1 أو 2 كيلومتر. نعم، وهي قريبة جدا، وطبيعي أنه يكون المكان أو المحجر قريب من مكان البناء. يعني هذه حجارة من جبال الخليل. نعم، هذه من جبال الخليل. طب ممكن تكون يا دكتور هاي عبارة عن يعني أحجار صناعية من خلال قوالب، يعني عملوا ميكس لبعض المواد مع بعضها وحطوها في قوالب مثلا صناديق خشب بحيث انهم ياخذوا الشكل والسايز المطلوب. هي حجارة صماء صخرية طبيعية. طبعا نقشت بأيدي عمال مهرة في تلك الفترة. في إشاعة بتقول، معلش عشان احنا ننفي هاي كل الإشاعات، يعني بتقول انه الجن ساعد سيدنا سليمان في بناء السور عشان الحجارة كبار وهيك، فانه الجن هم ساعدوه بحيث انه الله كان مسخر الجن لخدمة سيدنا سليمان. هذه ذكرتني بقصة وردت أيضا في كتاب الأنس الجليل. نعم. وأصبحت رواية ومثل يضرب عبر الأجيال. الآن الرواية تقول بأنه الجن ساعد في بناء الحير اللي موجود أسفل المسجد الإبراهيمي، ولكن تكملة الرواية يا ريت كلنا ندقق فيها. نعم. بأنه بعد الانتهاء من البناء الجن كانوا يقومون بأعمال البناء من داخل السور، فعندما فرغوا من بناء السور قالوا لسيدنا سليمان
لقد أتممنا بناء السور فكيف سنخرج الآن؟ فأنزل الله ما يسمى بساط الريح إلى سيدنا سليمان، وجلس البناؤون الجن على بساط الريح وطار بهم إلى القدس. طبعا هذه الرواية موجودة في الكتاب، بإمكان أي واحد يراجعها. طبعا كيف للجن أن يبنوا سور ولا يعرفوا كيف يخرجوا؟ كيف للجن أن يركبوا على بساط الريح وهم يستطيعوا أن يطيروا في كل أنحاء العالم؟ يعني الرواية كليا طبعا مرفوضة، كاذبة ولا أساس لها من الصحة. ومن هنا بدنا نرجع لك الشباب، ومن هنا تطلع معنا أخذ مصطلح بساط الريح منسوب إلى القصة التي نسبت إلى الجن وسيدنا سليمان. يعني قصة إنه الجن ساعد سيدنا سليمان ببناء الجدار حول الحرم الإبراهيمي الشريف، هذه رواية غير صحيحة، غير صحيحة ولا يتقبلها عقل عاقل. نعم. وكما أسلفت سابقا أصلا سيدنا سليمان لم يبني السور، مع أنه بعض الكتب والمصادر التاريخية أطلقت عليه اسم الحير أو السور السليماني، معتقدين بأن سيدنا سليمان قد بنى هذا السور. إذا متابعينا الكرام، الدكتور يوسف أبو ميزر حكى لنا إنه الحجارة التي بني بها الحير حول الحرم هي من هون، من هذا الموقع. هاي الحجارة الكبيرة إذا أنتم شايفين عمرها لا يقل عن 2000 سنة. دكتور تقريبا شو مقاسات هاي الحجارة إذا عندك علم؟ بدنا نقيسها كمان. طبعا قياسات الحجار مختلفة من حجر إلى آخر حسب الطول وحسب الحجم. نعم. الحجارة أطوالها مختلفة. نعم. أبو عزام. والعرض أيضا مختلف، يتراوح الطول ما بين المتر إلى 5 أمتار طول بعض الحجارة. تقريبا هذا 2.5 مترين و44 سنتي كعينة يعني. نعم. الآن بالنسبة للعرض يتراوح بين نعم. 60 سنتي إلى تقريبا 1.20 متر. في بعض الأحجار عرض تقريبا يصل إلى 2 متر. السمك. نعم. نعم السمك. طب الارتفاع تقريبا، خلينا ناخذ هذا كعينة. تقريبا في بعضها يصل إلى 1 متر وبعضها إلى 1.20 متر. تماما، يعني هذا طوله تختلف في الارتفاعات وفي الأطوال وفي الأحجام. طبعا الواجهة الغربية نعم. كان فيها حجارة، الغربية والجنوبية كان فيها حجارة أضخم من الجهة الغربية والشمالية. أضخم من هذول؟ نعم، أضخم وأطول. يعني هذا تقريبا يا دكتور طوله 2.5 متر، في عرض 60 سنتي، في ارتفاع ما يقارب المتر، وفي أكبر من هيك. نعم. اللي في الحرم تحت أكبر ولا نفس الشيء تقريبا؟ في الحرم تقريبا يصل العرض إلى تقريبا 2 متر، 1.80 متر. والأطوال طبعا في المسجد الإبراهيمي نعم مختلفة كما هي الآن، كما تشاهدوها الآن. نعم. طيب دكتور، هذا في مكان هون خارج السور، إيش هذا؟ الآن ما تبقى من الأبنية التي تشاهدونها نعم. هي المرافق العامة، الحمامات والمرافق الصحية. طبعا هذه بحاجة إلى التزود بالمياه. تم حفر بئر ماء موجود في الزاوية الجنوبية الشرقية كما ترونه الآن في الصورة. طبعا هذا البئر طيب ايش كم موصول بقناة. ونو البئر موجود؟ هذا البئر الموجود أمامنا. نعم هذا أوكي. نعم. وهذه فتحة للبئر للتهوية. نعم. تقع بين بئرين، البئر الداخلي الذي تحدثنا عنه ويقع في الزاوية الجنوبية الغربية. نعم. كما تشاهدونه في الصورة الآن.
يوجد قناة تربط ما بين هذا البئر الداخلي والبئر الخارجي الذي يخدم المرافق الصحية والحمامات. نعم. كون البلد موجودة يجب أن يكون في سكان. صحيح. نعم. الآن أين منازل السكان كانت؟ نعم. طبعا معظم المنازل كانت في المنطقة الشرقية القريبة من المكان اللي هي مقابلنا هاي. نعم، كما تشاهدونها في الصورة الآن. تم إجراء قبل سنوات حفريات من قبل بعثة فرنسية بالتعاون مع مكتب وزارة السياحة والآثار في الخليل. قاموا ببعض الحفريات والاكتشافات الموجودة، منها بعض الغرف والتي تتكون أرضيتها من الفسيفساء. طبعا البناء القديم اللي تشاهدونها بالحجارة هذا بناء جديد من فعل أصحاب الأرض. أما الأبنية السكنية كانت تمتد في هذه المنطقة وفي المنطقة الشمالية لمنطقة بئر حرم الرامة. الآن مكان هذه الأبنية يوجد أبنية جديدة ومدارس للأولاد. طبعا باقي الآثار محيات، بالإضافة إلى أنه مقبرة البلد كانت تقع في الجهة الشمالية وتبعد عدة أمتار عن المنطقة، وطراز الدفن كان طبعا داخل مغر موجود، تم اكتشاف بعضها حديثا في المنطقة. الآن يقال، وطبعا عبر الوثائق التاريخية نعم. وفي فترات إسلامية متعاقبة، كان هناك مسجد في الجهة الشمالية للمنطقة وكان يطلق عليه مسجد الرجال. طبعا هذا الحديث عبر وثائق موجودة عندي صادرة عن محكمة الخليل الشرعية في العهد العثماني. أود أن أنوه بخصوص ما يطلق عليه بلوطة سيدنا إبراهيم الخليل. نعم. جميع المصادر والكتب الأجنبية التاريخية تتحدث عن بلوطات منطقة ممرة المحرفة اليوم إلى نمرة. طبعا هذا المكان المتواجدين فيه إحنا كان تاريخيا يتبع إلى منطقة ممرة، وهي مسمى آرامي. أشارت المصادر التاريخية بأن البلوطات التي كان يجلس تحتها سيدنا إبراهيم الخليل موجودة في هذه المنطقة. وفي القرن الأول الميلادي أشار بعض المؤرخين الرومان منهم يوسيفيوس أو جوسيبي، أشار إلى وجود بقايا جذور أشجار البطم في الأرض. نعم. لكن الشجرة قد تهاوت واندثرت. الآن تصر بعض المصادر العربية للأسف الشديد على تسمية البلوطة الموجودة الآن ضمن أرض المسكوبية في الخليل بتسميتها بلوطة إبراهيم الخليل، وهذا غلط كبير. نعم. أرجو الانتباه لهذه المقولة. نعم. حتى أن المؤرخين الأجانب عندما ذكروا اسم المنطقة بأنها كانت تسمى منطقة ثيربنتوس، وثيربنتوس هي كلمة يونانية لاتينية وتعني البطم، وشتان ما بين البطم والبلوط. نعم. يعني إذن هاي البلوطة لها قصة، بلوطة سيدنا إبراهيم غير متعارف عليها. طبعا. تمام. طيب إحنا اسمح لي دكتور، إلى هنا متابعينا الكرام نأتي معكم إلى ختام حلقة بئر حرم الرامي أو حرم الرامي من مدينة الخليل، وكان معنا الدكتور يوسف أبو ميزر. المعلومة الأخيرة اللي حكاها الدكتور ممكن راح نحكيها إن شاء الله في حلقة لاحقة عن بلوطة سيدنا إبراهيم. متابعينا الكرام في قناة يلا معنا فلسطين، من فلسطين من الخليل نأتي معكم إلى ختام هاي الحلقة. هاي الخليل هاي فلسطين اللي أصولها العربية منذ أيام العرب الكنعانيون، ومن ثم توالت عليها الاحتلالات حتى وصول الفرس والرومان واليونان إلى آخره والصليبيين. لليوم فلسطين محتلة، كلهم زالوا الاحتلالات السابقة والجديد حيزول وراح تظل فلسطين عربية. شكرا لكم وظلوا تابعونا يلا معنا فلسطين، ولا تنسوا تعملوا اشتراك على اليوتيوب لحتى تشوفوا أسبوعيا حلقاتنا من داخل فلسطين. شكرا لكم والسلام عليكم. كان معكم معين أبو شخيدم، ومن وراء الكاميرا نعمان سلهب.
هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية، حلويات حور، وقصر الأبواب.